مرحبا يا شباب، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا كتير مناح وانتم عم تتابعوا هذا الفيديو. طبعا هاي القناة قررت اني اطلع صوتي، وهذا اول فيديو بالقناة اني بطلع صوتي. فانا قلت بالحلقات الماضية انه بس نوصل 100 مشترك اطلع صوتي. فبما انه وصلنا 100 مشترك وطولنا، فيلا مو مشكلة، قلت بطلع صوتي. فاليوم عنا بناء هذا البيت اللي وراي، مثل مو شايفين، يعني بيت اللي بده يبدأ سرفايفل جديد على قدك، وبموارده خشب وكوبلستون، و يعني بس خشب وكوبلستون وهيك شغلات، مثل ما شايف الشغلات التزيينية. يعني بيت كتير أسطوري، يعني بس من جوا مو هالكبر، فينا تحط فيه مثلا 6 شيستات ايه، بس هو المهم بيت بدائي. شوفوا معي، يعني بيت مرتب وعلى قدك. فيلا هلا خلينا نبدأ بالشرح والبناء. بسم الله. ايه شباب، مثل ما شايفين هاي الأغراض المحتاجة: دارك اوكول، وكوبل ستون، و دارك اوكول بلانكس محلل يعني، وكوبل ستون ستيرز، وستون بريكس، وستون بريك ستيرز، وبريش وود بلانكس، وجلاس بين. فأول شي حتجيب الدارك اوكول، بتحط وحدة. بتجيب الكوبلستون، بتحط 1 2 3 4 5 6 7 8 9، بتحط 10 داركود. فهلا بتعدهم قد ايه حيصير مجموع: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. صار المجموع 11. بتحط هلا كوبلستون هيك 1 2 3، والرابعة بتحطها هون. بتعدهم قد المجموع حيصير: 1 2 3 4 5. ونفس الخطوات نجيب هيك الكوبلستون هيك، ونجيب الدارك، ونجيب الكوبلستون، ونعبي هذا كله بالكوبلستون في البناء. ايه شباب، بعد ما خلصتوا هيك بنجيب الدارك اوكود، نطلع 1 2 3 4 5 من كل الجهات، من كل فوق الوود، يعني 4 عواميد: 1 2 3 4 5. تمام. هلا بتختار جهة البيت ما بتختارها عند 3 بلوكات، بتختارها عند 9 بلوكات كوبلستون. فأنا حاختارها من هون. بتجيب البايرش، تطلع هيك، تحط عمود 2 3، بتترك لك فراغات بالنص، بتحط هيك. إذا ضلت لك فراغات بالنص اعتبر أمورك بالسليم، انت هلا بالسليم. تطلع هيك، وهلا بتملي هدول كل الجهات كلها بالبايرش، كله هيك دا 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 دا. وهلا بنطلع هيك شوي فوق هدول 3 بايرش، بحط 1 2 3، بنحط وحدة بالنص، بنروح للجهة الثانية 1 2 3 ووحدة بالنص. وهلا بنجي لخطوة الجلاس بين. بتجي من هون بتحط تحت من البايرش، من الخشب 1 2، بتكسر الثالثة والرابعة، وبتحط الجلاس بين. كمان نفس الجهة، نفس الخطوة هنيك، بتعد 1 2، الثالثة والرابعة على التكسير، ونحط بداله جلاس بين. هلا بنجي لهون بنعد 1 2، ما بتكسر من الثانية، بتطلع عند الثالثة هون، ثالث بلوكة، بتخلي فراغين وبتكسر فراغين، بتخلي فراغ بالنص وبتكسر فراغين. هيصير عنا نفس الخطوات. يعني بتطلع 1 2 عند الثالثة بتترك 1 2، بتكسر 2، بتحط بدالهم جلاس بين، بتخلي وحدة بالنص. هيك بيكون صار عنا الشبابيك تبعات البيت. هلا بنجيب الكوبلستون. لا، قبل هالخطوة نفوت لجوا، بتعدى هاي الأرضية كلياتها بالبلوك الدارك المحلى، هيك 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 هيك. وهلا يا شباب نجيب الكوبلستون، بنحط لا مو من هون، ما بنحط من هون هيك 1 2 3، لا، بتخلي هذا العمود فاضي، ونحط 1 2 3
واحد اثنين ثلاثة، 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 وواحد اثنين ثلاثة. كمان نفس الشي هون بتخليه فاضي. ونفس الشي بنجيب ستون بريكس وبنحطه هيك واحد اثنين ثلاثة. بعد ما خلصنا بنجي عند هدول 3 فراغات، نجي على فراغ منهم بنكسر واحد اثنين، واحد اثنين، واحد اثنين، واحد اثنين. بنجيب كوبل ستون ستيرز، بنحط الستيرز بنكسر قدامهم هيك هيك هيك، ونحط كوبل ستون، ونكسر ستون بريكس، وبنجيب ستون بريك ستيرز نحط هيك هيك. وهلا بنجيب الدارك نطلع هيك لهون الجهتين هيك هيك، وبنجيب البايرش ونعبي هيك هيك. لا بس لا تجيبوا العيد مثلي، لا تنوموا مثلي، يعني انا بعرف حالي بغلط البناء، نوب والله اني نوب بغلط البناء، كثير نوب. يعني اذا سووا مسابقة بغلط البناء انا اللي بفوز يمكن. المهم نكسر هاي ونحط بدالها دار، وهيك بنكون خلصنا يعني الاساس تقريبا. هلا بيبقى عنا السقف. بخليكم مع المقطع لما اجيب الاغراض الثانية تبعات السقف ورجعت لكم شباب. مثل ما شايفين هاي الاغراض اللي نحتاجها لبناء السقف ونكمل البيت. يعني اول شي الدارك سلاب، دارك ستيرز، بلوك الدارك عادية، دارك اوك فينس، ستون بريكس، كوبل ستون وال، وجلاس بين. وهلا بنجيب بلوكة الدارك، ننزل نحط واحد هيك، واحد اثنين، كذلك الامر هون واحد اثنين. نجي للجهة المعاكسة نجيب الستيرز نحط واحد اثنين، ونحط ستيرز زيادة واحدة، كذلك الامر هون الجهة المعاكسة واحد اثنين، ونحط بلوكة ستيرز زيادة. وهلا بنجيب بلوكة الدارك ونملي هذا الفراغ كلياته هيك من هون هيك هذول ثلاثة. يعني شو حيبقى عنا فراغ فاضي، حيبقى عنا هذا الفراغ، بنحط جلاس بين بهذا الفراغ. وهلا بنجيب الدارك اوك فينس بنحطه هيك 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 هيك. طبعا هون حيكون مثل يعني الشرفة للمبنى شلون. المهم من هون بنجي من الزوايا بنرفع واحد اثنين، هاي الزاوية واحد اثنين، وهي الزاوية واحد اثنين، وهي الزاوية واحد اثنين. المهم نجيب السلاب نحط فوق الفينس ونزود بلوكتين بلوكتين سلاب واحد اثنين. وهلا هيك هيك نجيبها للأخير هيك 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 هيك. نفس الشي نحط وحدة سلاب هون ونزود بلوكتين واحد اثنين. نجي هون يا أخي الله بنحط سلابين هيك، ونحط سلاب هون، نكسر هدول، نحط هون سلاب، بنجيبها لآخر البيت هيك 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 لهون لآخر البيت. وهون كمان بنجيب سلاب من هون بنحط سلاب هيك من الجهة الثانية كذلك الأمر واحد اثنين ثلاثة وأربعة. كمان بنجيب البلوك نحط هون وحدة هون وحدة هيك هيك نفس الشي واحد اثنين ثلاثة وأربعة. بنجيب الدارك ستيرز بنحط واحد
لا والله عظيم. نحط وحدة هيك ونجيب سلاب نحط هلا بنجيب دارك ستيرز نحط مقلوب نفس الشي ثلاثة بتكسر الرابعة وبتجيب ستون بريك واحد اثنين فهلا بنكون خلصنا البيت بشكل البيت بس في الأشياء التزيينية الأورجينال فخليكم مع المقطع في الأشياء التزيينية أعطيكم شباب شايفين جبت الأغراض اللي بنحتاجها الكورن بير ليش ستيك دارك اوكتين موزن ترابدور بايرش سلاب وشو ما بدك ورد روز باستا ما شو ما بدك ورد وفلور بوت هلا بنروح هون يعني مو كل شيء تمام هون 3 بلوكات نحط ستورج بيت عليهم نجيب الروز باش هيك مع نفس الخطوة هون هيك هيك الروز باش هيك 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 وهلا بنروح البيت هون بنجيب سلاب من هون من هون ما بتحطنا عند العمود سلاب لا من جنب العمود هيك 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 لا شو عم يصير شو كسرت انا يا اخي اغلاط البناء اغلاط المهم تنزل ما هلا بنجيب البريش ننزل واحد اثنين ما بتبني هيك من هون ثنية ننزل هون أول بلوكة بريش المهم ما بتبنيها هون من تحت السلاب دغري لا بتبنيها من هون ولا أنا من عندي علقت من هون بعرف إني جننتكن آسف بعرف إني نوب بالشرح آسف كمان المهم بنحطها مقلوب فهاي أول شي بتكسرها هيك مقلوب تجيبها هاي هيك تجي لهي الجهة بتحطها شوف شلون شاء الله شكلها صار شكلها بقول لك انا اخترعت كلمة جديدة المهم هلا كمان نفس الشي لا نجيب الدارك فينكس هيك وهلا دارك فينكس نجيب الفلور بوت نحط 1 2 3 1 2 3 ونجيب نجيب الريد تال شو ما بدك اي وردة بتحطهم بالفلور بوت طبعا في عالم ما بتعرف شلون تسوي الفلور بوت الشباب مثل ما شايفين حطينا الفلور بوت هون وهلا
نجي المهم خليني اكملكم. الفلاور بوت في كتير عالم بتعرف شلون تسويها. الفلاور بوت بدك تسويها، بتجيب الكلاي العمى، وين راح الكلاي؟ المهم بتجيب كلاي وبتحطه بالفرن، بيطلع عندك بريك. استنوا ثواني شباب، ايه شباب، بتلاقيه بالبحيرات بالسرفايفل. بتجيبه بتحطه بالفرن، بيطلع عندك بريك. البريك بتساوي فيه الفلاور بوت. بحطه بالكرافتنج تيبل، بتساوي فيه الفلاور بوت. المهم هدول الشغلات كله خلصنا منه بس لو الفلاور بوت خلينا ننزل هدول غير نحتاجه حاليا. جنجل سبين، عفوا المايك، الفلاور بو، جنجل سبين والهو واوكليفز وسيدز وبون ميل وفلاور بوت. هلا بنجيب الفلاور بوت نحطها هون ونحط فيها الجنجل سبين. فلاور بوت جنجل سبين. ايه شباب، نسيت شغلة، بنجيب الكوبل ستون وبنجيب بوكت ماي، الووتر بوكت عفوا. نكسر هدول الزوايا. شوف شلون من زاوية البيت تبع الكوبل ستون هيك بلوكتين، نحط هيك، تجيب الكوبل ستون وتخض الجريمة، جريمة المي هيك. هلا بتجيب الهو هيك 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 هيك. وهلا هون هيك. نجيب السيدز نزرع. نجيب الأوكليفز وتحطه من تحت الستيرز. حطه هون من العامود للعامود من خلف البيت. بس إذا بدك تزود أنا ما عندي مشكلة، بس أنا ححطه هيك من خلف البيت منظره أحلى. وهيك بنكون خلصنا خارج البيت، ما بقي إلا الديكور الداخلي. خليكم مع المقطع، خلينا نجيب الأغراض المستلزمة من الديكور الداخلي ورجعت لكم شباب، ورجعت لكم مع الديكور الداخلي. طبعا هاي الأغراض اللي بنحتاجها. البيت اللي بدك اياه ازرق احمر بلاك ريد، شو ما بدك. بوك شيلف، فورنوس، شيس، تورش، اندر شيس، بريش ستيرز، بريش فينس وجراي كاربت. المهم نجيب البيت نحط هيك، ونجيب البوك شيلف لا نروح الفيديو بعد شوي. تعالنا ناخذ الفيديو. نجيب ستيرز نحط هيك كمقاعد يعني للأكل تقريبا. نجيب بريش فينس نحط الكاربت فوق. هلا بنجيب الكرافتنج تيبل. حاجة الكرافتنج تيبل، الكرافتنج تيبل يا حبيبي. جبنا كرافتنج تيبل بتشفت نحط فوقه الاندر شيست، ومن هون بنحط الشيست، وهون بنحط فورنوس. يا شباب بعد ما حطيت الفورنوس هيك بنكون خلصنا هدول الشغلات. في شغلات تنزيلية داخل البيت هاي ورجعت لكم شباب. هاي الغرض محتاجة بايرش وسلاب. حطه هون فوق الباب هيك. حط فلاور بوت فوق. نجيب البلو اورشيد نحطه هيك. ونجيب كمان فلاور بوت نحطه هون. نجيب صراحة مو بعرف اسمها أول مرة نحطيها. وهلا نجيب تورش هون
وتورشون تون بريكس، ونحط 1 2 1 2. لا هاي كسرها أو خليها مثل ما بدك، فحيكون مثل المدخنة للفرنس. وهيك بنكون خلصنا هالبيت الأسطوري الجميل. وهيك بنكون وصلنا معكم لنهاية موضوعنا لليوم، وإن شاء الله يكون عجبكم البيت، إن شاء الله يكون عجبكم البناء وعجبكم الحلقة. إذا عجبتكم الحلقة فلا تنسوني باللايك والاشتراك وتعليق الرهيب ونشر القناة يا أسطورة، مشان نستمر بالقناة يا أساطير. كان معكم محمد من قناة مود ستوب، ومع السلامة.